افتكرتك وانت جنبي، كنت بنت اصول وصالحه، عامله مع روحك مصالحه. كنت مستغرب مشاعرك في الفرح، الاقي ورده ام معجونه الطفوله، في الالم الاقي ثابته تسندي ظهرك برجولك، تلحقيني كل مره كل مره بتبقي سابقه خطوه عن كل اللي جنبي. كنت تتحدي الحقيقه، بس انا كنت اعمى فعلا، كنت بهرب بالطريقه، مره اسف مره خايف، مره لين مره ناشف، مره مش عارف اكمل، مره مش نافع اجمل. عشت شايله وعشت حمل لما فاضل كيل في روحك. للاسف كنتي لي دنيا وكنت اكبر ما في جروحك، مين يجيب اللوم عليك وانت كل ما فيك طيب؟ ده انت حتى الاه ما كنتيش بتقولي كل حاجه عشان كنت بتعمليها. لسه فاكره وانت نازله في وقت متاخر لاجل تجيبي لي الدواء، واما اقول لك دول شويه برد يعني كحه من لسعه هوا، تعملي لي ام بتزعق في عيني. قلت لك تلبس كفايه برد طوبه مش قليل، لما ابوس ايدك تقولي طفل مزعج بس طيب. كان عليك ان شاء الله براءه عمره مره ما كان يخيب، كنت ماسك ايد جنينه عيله في ثانيه ابتدائي، مش صبيه مخلصها جامعه القويه وليها شخصيه وكيان. وكان طبيعي اني اسقط في اللي انا جربته بعدك، فين هلاقي حد زيك؟ زيه؟ زيك، لونه لونك، انت اطهر من معاشره شخص كان عايش يخونك. يا بمشاعره، يا بهروبه، يا بمحاسنك، يا بعيوبه. لو ما كنتيش انت فرحانه وسعيده مين يكون؟ مين تكون الام اللي بتحب الجميل؟ مين تكون ضفايرها دلتا وحضنها صافي وحنون؟ الحقيقه كل شيء كان شيء طبيعي، زي ما الخواجات يقولوا فير انف. شخص فرط لف كل الكون ده لف، واحده زيك ليها اسره مش هكملها بحسره، او هقول لو كان هيبقى، بس هدعيلك كطفله وام سابقه تيجي بنت تشيلها.